البنات، شوفوا معايا هاد العجب. هاد الشهيوه ميريكانيه وكيسميوها monkey bread او خبز القرد. ما تسولونيش علاش سماوه هكا، ولكن المذاق ديالو خطير، كيذوب في الفم ومقرمل. طريقه سهله، ما تحتاج لا دليك لا عذاب. هما كيخدموا بعجينه الكوكيز واجده. المهم كتقطعوا العجينة طريفات صغار بلا ما تحمقوا راسكم مع العبار. خدي ميكا Ziploc، ديري فيها كاس ديال السكر ومعلقة كبيرة كبيرة ديال القرفه، زيدي عليهم دوك الطريفات ديال العجينة وحركيهم مزيان كاملين بهذيك القرفه. البنات، ردوا البال لا تقبليكم الميكا بحال هاد السيده. المهم شوفي، دهني ال moule ديالك بالزبده، يفضل هذاك اللي متقوب من الوسط، وحطي فيه كويرات العجينه. دابا السر في هذا الكراميل، غادي ندوبو كاس ديال الزبدة مع داك السكر والقرفه اللي بقاو لينا، ونزيدو شوية السكر بني او سنيده عاديه. خليهم يتصاحبوا شوية فوق العافية حتى يذوبوا، وكبيهم فوق العجينه. دخليها للفران على 180 درجه. ونصيحة من القلب، ديري لاطه تحت ال moule، حيت داك الكراميل كيبدا يغلي ويقدر يفيض ويوسخ لك الفران. هي كتاخذ تقريبا 45 دقيقه. خليوها تبرد واحد 10 دقائق باش ما تحرقوش لسانكم. وشوفوا تبارك الله كيفاش كتجي معسله مقرمله، وكل حبه كنجبدوها بوحدها. بالصحة والراحه، وما تنساوش تجربوها وتقولوا لي كيف جاتكم. ديروا متابعه وفعلي زر الجرس باش اوصلك فيديو انت الاولى.